قبل لا تسولف ابو علي، قبل لا تسولف. دقيقة دقيقة دقيقة. حتى انا احسم النزاع هذا ونخلي الحكي على طريقه. توكل بالله ابو ياسر. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. اولا انا اقدم شكر وتقدير وثناء لاخواننا زبيد، خصوصا الزميمات وبيت مبدل بالاخص، هذا البيت العريق والناس المحترمين والناس الاشراف اللي هم اليوم. انا اشكر الحجي الكريم على ادارته الحسنة وتوضيحه الحال، لانه اليوم احنا قاعدين ما ممكن نغدر دم ولا نغدر اصابه ولا نسوي فرد امر معين انه خارج عن اطار العرف العشائري. الموضوع مثل ما تكلم ابو علي اثار نقطة جدا مهمة اللي هي الاصابات اللي صارت. تدري هذا صار اول مرة دهس، ها؟ هسه الدهس عموما هن حوادث السير والطرق، فما عليهن غير، لا عليهن زعل ولا عليهن فرد امر معين يترتب.